مشاهدينا، من المواضيع البارزة الأخرى اليوم المحكمة الدستورية الكويتية ترفض طعنا تقدمت به الحكومة ضد قانون الانتخابات، تحديدا ضد تقسيم الدوائر في قانون الانتخابات، وذلك غداة مظاهرات حاشدة للمعارضة التي ترفض تغيير القانون. كان القانون يقضي بوضع 5 دوائر انتخابية فقط في الكويت، بينما أرادت الحكومة إعادة الموضوع إلى سابق عهده، وهو وجود 25 دائرة انتخابية في الكويت. قضت المحكمة طبعا رفض الطعن الذي تقدمت به الحكومة. إجمالا للمزيد من التفاصيل ينضم إلينا من الكويت النائب خالد المطيري، عضو كتلة العمل الشعبي. سيد خالد، قرار المحكمة الدستورية اليوم هل هو انتصار للمعارضة أم للديمقراطية في الكويت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هو انتصار للديمقراطية. إذا سمحت لي أن أعلق على بعض ما جاء في حكم المحكمة الدستورية اليوم. الملاحظة الأولى في الفقرة الرابعة بالحكم أشارت إلى أن المحكمة قالت: أنا أراقب مخالفة نصوص الدستور ولست معنية في بحث ومراقبة مدى عدالة القانون وملائمته حيث يمكن تعديله بالأداة القانونية المقررة بالدستور. كذلك الملاحظة على المادة الرابعة أن المحكمة الدستورية أعطت للمشرع الحق في تعديل الدوائر بما له من سلطة تقديرية، والمحكمة لا تحكم إلزام المشرع بتعديل الدوائر. في المجمل الحكم اليوم أخذ شكلين. الشكل الأول أعطى أو أغلق الباب على الحكومة لإصدار مرسوم ضرورة. الحكم من المحكمة الدستورية اليوم واضح أنه لا يجوز تعديل إلا من خلال المشرع، لذلك نحذر الحكومة من إصدار مرسوم ضرورة بتعديل الدوائر لأن الحكم واضح. الشق الآخر سيد خالد، هو في الأصل المشرع هو مجلس الأمة، وهو من له الحق في إلغاء قانون الانتخابات أو إجراء أي تعديلات عليه، لكن لماذا ذهبت الحكومة إلى هذا الحد وذهبت للمحكمة الدستورية لتعديل بنود القانون؟ نعم، هو يعني يعلم الشعب الكويتي ويعلم كل القانونيين وأهل الاختصاص في الدستور والقانون أن لا يوجد هناك منازعة، وكان الحكم واضح قبل أن يصدر للشعب الكويتي، لأن لا يوجد هناك منازعة بين المجلس والحكومة. لكن اليوم بعد الحكم وضح للشعب الكويتي شنو هدف الحكومة في تحويل الدوائر للمحكمة الدستورية. أنا يعني عن نفسي شخصيا الحكومة أرادت أن تغلق ملف الدائرة الواحدة، وهذا واضح في نص الحكم الذي تحدث عن موضوع الدائرة أو الدائرتين. لذلك الحكومة جاءت، وإحنا الآن بان بالنسبة لي أنا شخصيا بان مقصد الحكومة أن تغلق الطريق على المطالبة الشعبية بإيجاد دائرة واحدة. لذلك سوف تكون المواجهة عن طريقين، يعني الطريقة الأولى عن طريق تعديل نفس المحكمة الدستورية. الكل يعلم حسب نص المادة التي تنص على إيجاد المحكمة الدستورية 173 أن المحكمة الدستورية يجب أن تكون في المذكرة التفسيرية يجب أن تكون مضمنة من خلال المحكمة الدستورية كذلك وجود نواب ووزراء. هذا الأمر غير متحقق الآن. هذه محكمة سياسية، هذه المحكمة ذات طابع سياسي، لذلك كان يجب على المحكمة إيجاد أعضاء مجلس الأمة ووزراء في المحكمة الدستورية. لذلك لمعالجة هذا الخلل من خلال هذا الحكم اللي أغلق ملف الدائرة الواحدة لنا طريقين. الطريق الأول هو تعديل المحكمة الدستورية نفسها، والطريق الثاني هو تعديل الدستور. سيد خالد، نعم، ما هي الخطوة التالية الآن؟ ما الذي يتعين على أمير البلاد فعله؟ هل يعيد برلمان فبراير أم يحل برلمان 2009 الذي أعيد ويأمر بإجراء انتخابات جديدة في مجلس الأمة؟ لا، هذا المطلب الشعبي اللي تمثل في كذلك في إصدار مرسوم أميري. وزير الإعلام لما طلع بعد حكم المحكمة الدستورية بإبطال مجلس 2012 قال هناك بعض الإشكاليات نحاول حتى لا نقع في مشكلة دستورية في المجالس القادمة. هذا السبب انتفى، لذلك يجب الآن حل مجلس 2009 احتراما للرغبة الشعبية واحتراما للمرسوم الأميري بحل مجلس 2009. طيب، وليد الطبطبائي قال قبل طبعا إصدار الحكم، قال إنه لو
طعنت المحكمة في قانون الانتخابات وفعلا مشت حسب رغبة الحكومة، لكانوا قاطعوا الانتخابات. الآن يعني نظام الدوائر كان 25 دائرة أو 25 دائرة، الآن 5 دوائر. كيف يعمل هذا النظام الجديد، ولماذا أرادت فعلا الحكومة إعادته إلى 25 دائرة؟ لا، أنا قلت لك أن قضية تعديل الدوائر هذا حق أصيل لمجلس الأمة، أكدت عليه المحكمة الدستورية. اليوم بال الشعب الكويتي أن هذه مناورة سياسية من الحكومة لم تكن يعني 5 دوائر و25 دائرة. هل 25 دائرة كانت ستعيد أو ستجلب برلمانا مواليا للحكومة ويقصي بذلك المعارضة الكويتية؟ لا نعم، أنا اليوم بعد صدور حكم وضحت الرؤية. احنا كان أن الحكومة تريد مجلس 25 لإحكام السيطرة على مخرجات هذا المجلس. الدوائر ال5 أخرجت أغلبية برلمانية ليست في قدرة الحكومة أن تستميل هذه الكتلة. لكن اليوم بعد الحكم وضح للشعب الكويتي أن المراد مو عدالة الدوائر، ولا المراد 5 دوائر، ولا المراد 25. المراد من خلال المناورة السياسية للحكومة هو إغلاق ملف الدائرة الواحدة. احنا اليوم لا نتحدث عن 5 دوائر. اليوم المطلب الشعبي في الكويت هو إيجاد دائرة واحدة، هو إيجاد كذلك الحكومة المنتخبة. هذا الإصلاح السياسي اللي قاعد ينشدونه الشعب الكويتي في الفترة الحالية. الدائرة الواحدة، إشهار الجمعيات السياسية، والحكومة المنتخبة. الحكومة أرادت من خلال هذا طلب الطعن أن تغلق الباب أمام الدائرة الواحدة. لذلك سوف نواجه هذا الحكم في المجلس القادم إن شاء الله، اللي يوفقهم الله يوصلون في المجلس القادم. يجب أن يكون لديهم طريقين لمواجهة هذا الحكم، هو من خلال إعادة تشكيل المحكمة الدستورية بدمج أو بإضافة نواب ووزراء في المحكمة الدستورية، أو الطريق الآخر اللي حتما راح نسلك هذا الطريق، اللي هو تعديل الدستور بما يسمح بحكومة منتخبة ودائرة واحدة. من الكويت النائب خالد المطيري، عضو كتلة العمل الشعبي، شكرا جزيلا لك.